خاوتنا السلام عليكم الزفلاوين بصحة فطوركم ان شاء الله ما كونوش طولنا عليكم. بون، ما بغيتش نديرها تو سويت. كنت نقارع ونقول بالك اودي الاعلام ولا الصحافه الجزائريه تتكلم ولا تقول حاجه. الصمت الرهيب مستعرفين به في بلاد المسيح، في بلاد الكفار، في بلاد العنصريه مستعرفين به. اما في الجزائر ولا مره شفناهم جابوه لبسوا له البرنوس كيما شفناهم يلبسوا البرنوس المالديني وروبرتو كارلوس والجماعه. راهم باينين اللي يجيبوا لهم ويعطوهم 30,000 اورو و40,000 اورو 50,000 اورو. كولتور بي اس جي. مصطفى دحلب اونوري باغ لا فيل دو سان جيرمان اونلي. يعني هذه المنطقه، هذه الجماعه اللي ما يعرفش لي زيفلين، هذه سان جيرمان اونلي. فمن زادت العنصريه، فمن زادت في فرنسا، فما العنصريه عندهم. يعني المير تاعها نعرفو هكا بيرسونال. على ليبوك كي حبيت نتزوج ما كانوش عندي الورق، قال لي ما نزوجكش. يعني فما العنصريه ضد اللي ما عندهمش الورق، حاجه ربانيه بصح مستعرفين بالكفاءه. شوف واش يقول لك 50 سنه لا فيل دو سان جيرمان اونوري اaujourd'hui واحد من احسن الهدافين تاع ليستوار دو كلوب الانترناسيونال الجيريان مصطفى دحلب. يا رب الكريم ياه. مستعرفين به هنا في سان جيرمان في بلاد العنصريه وفي الجزائر ماشي مقيمينو كيما راهم مقيمينو لهنايا. بورطون كمل لا كارير تاعو ودار كلش. زيد قرا خويا قرا. قال لك المدينه تاع سان جيرمان مفتخره دافوار و ان جوار. قال لك واحد يسكن، قال لك مفتخره بواحد كيما مصطفى دحلب يسكن في المنطقه تاعها، يسكن في الولايه تاعها. هذه غير يسكن، مع مفتخره به à travers de son mérite. Nanana, voilà. La ville qui a rendu hommage à l'un des premières vedettes, يعني من les stars de l'équipe. واحد من les stars de l'équipe من الاوائل اللي لونساو باريس سان جيرمان هو مصطفى دحلب. مفتخره به وجابوا له حتى لي زونسيان جوار اللي كانوا يلعبوا معاه وداروه اون تات. واو هنا مصور معاه المسؤول الاول تاع فوالا. خلينا كاين انونسيان جوار واحد اخر مسعود سوليون. هذه ما تهمنيش. هذه كولتور باريس سان جيرمان بيان كولتور بي اس جي. شوفوا الجريده اللي زادت هضرت عليه ليكيب، ماشي واحد من طرف ليكيب. مصطفى دحلب سيتويان دونور دو لا فيل دو سان جيرمان بابا. هذه الهدافه معبد امونه. l'ancien attaquant du Paris Saint-Germain Moustapha Dahleb a été citoyen d'honneur de la ville de Saint-Germain-en-Laye. l'invité d'honneur الضيف الشرفي، الضيف الشرفي للولايه، ماشي غير للولايه، للمنطقه تاع الولايه. هما عندهم دي ديبارتمون، عندهم لي زيفلين فيها بزاف. افتخار ل 78 78 لي زيفلين مفتخرين به. نتوما جا تروحوا تجيبوا لنا مازال تسمعوها وين. وداروها جودي سوار. La mairie de Saint-Germain-en-Laye, Moustapha Dahleb, 67 ans, a été citoyen d'honneur de la ville par monsieur le maire Arnaud Pément lors de cette cérémonie présence de l'ambassadeur d'Algérie en France. جابوا حتى الامباساد عرضوا دعوه داروا له واحد، جابوا له 200 بونوم. شوف شكون اللي مصور معاه، شوف شكون اللي مصور معاه. يدير تصويرات تذكاريه، هو يجي ليه يقول له صور معايا. شوف شكون، شوف شكون اللي يجي يدير ذكرى معاه. خلينا ما كان لا نقول لكم شا كاتبين عليه لهنايا. زيد شوف قال لك اودي نيمار avait accédé par ordre chronologique François Mustapha Dahleb
يعني التحق نيمار، التحق بمصطفى دحلب، ماشي مصطفى دحلب التحق بنيمار، نيمار يلتحق بمصطفى دحلب. شوف لاباج تاعهم دايرينو معاه، شوف وين راه، كيفاش يديروا يقيموه، كيفاش يعطوا لا فالير تاع جوار اللي خلى البصمه تاعو في الفريق تاع باريس سان جيرمان اللي هو مموس. موس تدخل، انا ما ادخل، انا صاحبي ابوني ايريك قال لي عبد الله تدخل لي كولوار تاع باريس سان جيرمان تحت في البارك، تصور تاع مموس بارتو، بارتو مستعرفين به. الان تقصر مع لي زونسيان يقول لك كان يعمر لو بارك، البارك كان يجي يتعمر على جالو 45 ميل كانت تدخل على جالو يزهيه. زيد شكون اللي يطلب التذكيره معاه، شكون اللي يدير معاه تذكيره؟ شوف شوف شكون اللي يدير معاه تذكيره، شوف هو يجي يطلب يدير تذكيره معاه، ماشي مصطفى دحلب يروح ليه. شوف نيمار هو يجي ليه يقول له صور معايا، هذا بدراهمو ملياردير مش عارف كاع شحال عنده في الخزينه تاعو، يجي يدير تصويره، يدير ذكرى مع مصطفى دحلب. وفي الجزائر شي يديروا ها صحاب معبد امون، شي يديروا هذا ميغري، هذا يعيطوا له ميغري، دار السيرفيس ناسيونال، دار لارمي تاعو، لعب في شباب بالوزداد. بلومي بشهاده بلومي قالوا له ما هي احسن ذكرياتك في مرورك في الفريق الوطني؟ قال لهم كان واحد محيرني، قالها مرزقان شعبان، قال لهم اول واحد يجي للمعسكر هو مصطفى دحلب واحنا ساكنين في الجزائر. يعني مرزقان يلعب في الملاحه، بلومي يلعب في معسكر ولا يلعب في وارن، اللي يلحق الاول هو مصطفى دحلب. ولا مره داروا له تكريم مثل هذا. شي يجيبوا يعرفوا يجيبوا مالديني يلبسوا البرنوس الناجس، ما يلبسوش هذا اموا يروح به للجامع، هذا اموا يلبسوا بالجمعه، هذا كي تجيبوا وتلبس له البرنوس في بلاصتها. شوف شكون اللي يطلب الصوره معاه، ان ستار مونديال ان ملياردير مونديال، رئيس باريس سان جيرمان، هما يطلبوا باش يديروا صوره تذكاريه معاه. وانتم في الجزائر تجيبوا لنا روبالطو الاصلع ما عندوش شعره، تعطوا له 40,000 اورو ولا 50,000 اورو، وانا معروف ويسمح لي مصطفى دحلب الا دخلت في حياته الشخصيه على بالي باللي دار مشروع في الجزائر وكلاوه، كلاو له المشروع تاعو، كلاو له نص الدرهم. هذا اللي ما يعرفهاش الجمهور الجزائري. كلاوه دخل في مشروع في الجزائر وكلاوه. ونعطيكم معلومه انا سمعتها من عند روراوه، من عند الحاج يحكي فيها، قال لهم 99% كاع اللعابه اللي جبتهم للجزائر اللي زايدين في فرنسا مصطفى دحلب قال لهم وين نروح الباب اللي نطبطب فيه ينحل، وين نروح ندي مصطفى دحلب معايا. كاع اللعابه اللي جابهم الوالا اللي لا جينيراسيون تاع بوقره ولا لا جينيراسيون تاع ابراهيمي، كاع مصطفى دحلب هو اللي جابهم له. ويذكر فيها بعظمه لسانه الحاج روراوه، قال لهم كل ما نبغي جوال ندي مصطفى دحلب. قال لهم وين نروح الرانس، نروح المونبيلي، نروح الليو، نروح المارسي. قال لهم وين نروح الباب يتفتح، يديروا له طابي روج، كاع الناس مقادرتهم 65 مليون في فرنسا كاع مقادرينه، وكاع لي كلاب فرونسي كاع مقادرينه، الا الاعلام الجزائري والصحافه الجزائريه عمرها ما كرماتو في لو بالون دور ولا جابتو. ما بغالكمش تفرضوا عليه، هذا من المفروض تفرضوا عليه مركز ولا ان بوست في لا فيديراسيون، افيك لو باجاج كي لا، افيك لا كونديسونس اللي عنده، افيك المعرفه اللي عنده. هاو جا القانون تاع البهاماس نورمالمون تصيبوه، نورمالمون هو ينجم يحبس هذاك القانون تاع البهاماس اللي راهم باغيين يلغوه، على باسكو عنده نفوذ، عنده معرفه، عنده ناس تعرفوا ينجموا يحبسوا القانون تاع البهاماس. بصح انتوما مهمشينو، تقعدوا هكذا مهمشين. ها واحد من الاساطير الجزائريه اللي قدم للكره الجزائريه parmi les meilleurs ambassadeurs en Europe، واحد من الأحسن ما أنجبت الجزائر وأعطاه للجزائر، يعيش جزائري ويموت جزائري. نتوما شا دايرين؟ تجيبوا روبرتو كارلوس، تجيبوا مالديني، تعطوا لهم 40 مليون 40 مليون. هذه تعرفوا ديروا. ها واللي يستاهلها 1 2 3 فيفا الجيري ومحلب مصطفى دحلب. ان شاء الله تعيش 100 سنه. على بروشان ان شاء الله.